عليكم، مرحبا بالجميع. نتمنى الفيديو ديالنا يلقاكم في احسن حال. نتمنى تكونوا في صحة جيدة مع هذا البرد شوية. خاصنا نتهلاو في ريصاننا وخصوصا بالاكلات الساخنة. لذلك قررت نحضر معكم هاد لازانيا اللي سخونة وبنينة وكتجي في فصل الشتاء كتير كتير، وخصوصا بالسمك. خليكم معنا، غادي نمشيو نشوفوا المقادير والطريقة اللي سهلة وسريعة التحضير. بسم الله على بركة الله. هنا كنحتاجو 200 غرام ديال السبانخ لي زيبينار. في مكان السمك نقدروا توجدوها بالدجاج او باللحم المفروم على حسب المستطاع. هنا كنحتاجو بصلة كبيرة، او باي نوع من السمك. هنا كناخدو قليل من الزيت وكنشحرو هاد البصله ديالنا، كنزيدو 2 سنانف ديال الثوم وكنشحرو هاد البصله حتى كتنزل. كنزيدو واحد شويه ديال الملحه وشويه ديال الفلفل الاسود. هاد النوع ديال هاد الاكلات ما كنديروش فيهم بزاف ديال التوابل. كنديرو فيهم شويه اعشاب بحال الزعتره. هنا كنزيدو المشروم اللي هو شامبينيون 290 غرام، كيكون معلب او طري على حسب المتوفر. صافي كنشحر هذا الشيء، كنضيف السبانخ لي زيبينار، كنشحرو حتى كينزلوا وكنخليهم جانبا حتى كيبردوا. وكناخذ مقلاة اخرى نضيف قليل من الزيت. هنا غادي هاد الفيلي ديال هاد السمك غادي نحتاجو هنا 400 غرام، اي نوع من السمك او دجاج او لحم مفروم على حسب الموجود. كندير شويه فلفل اسود وشويه ملح، وكنقلي هاد السمك من هاد الجهه، كنقلبو كنلقى هاد الجهه طابت، كنتخلص من هاد الجلده هادي. الطريقه زوينه باش كتحيد بسهوله. وصافي كنقلي هاد الحوت، كنضيف كذلك من جهه اخرى الملح والفلفل الاسود وشويه ديال الزعتره. هذا الشيء اللي كنديرو دائما. هذا النوع ديال اللازانيا يعني ما كتحتاجش بزاف ديال التوابل. هذا الشيء فلفل اسود وملح وزعتره وكتجي لذيذه ورائعه. صافي انا كنقلبها وغادي نحيد هذا الفيلي جانبا. وفي نفس المقلاة غادي نضيف 500 غرام ديال صلصه طماطم جاهزه او تقدروا تحكوها، ملعقه صغيره من الملح والفلفل الاسود. يعني دائما كنمشي خطوه بخطوه. كنضيف شويه زعتره كتجي بنينه. كنمشي هكا اللي شحرتها كنضيف لها نفس التوابل، الملح فلفل الاسود وزعتره. صافي انا اخر حاجه غادي ندير لاصوص بيشاميل. عندنا 50 غرام ديال الزبده كندوبها نار مهيله باش ما كتحرقش. وكنضيف ملعقه كبيره من الفرينه، ونحرك جيدا حتى نحصل على هاد الكريمه. شكرا على المشاهده، شكرا على المتابعه، شكرا على الناس اللي كتكتب اي كلمه طيبه او كدير لايك واشتراك. كنشكر الجميع. دائما على نار مهيله حتى نحصل على هاد الكريمه. وكنضيف هنا الحليب، لتر من الحليب. وكنبقى ما نتوقفش على التحريك. كنضيف فلفل اسود قليل، يعني كتفشى دائما اي حاجه درتها كنسمها. فلفل اسود هنا ما درتش الملح لان غادي نزيد فيها الجبن.
ونحضيو راسنا من الملح. هنا كنبقى نخلط بملعقه خشبيه حتى نحصل على هاد الكثافه، كتجي خاطره هاد لاصوص البيشاميل بحال هكا. وكنضيف لها، ما ضفتلهاش الملح ولكن كنضيف لها الجبن مبشور، يعني كنعرفوا ان الجبن مالح، او كنضيفوا ملعقه ديال الجبن كريمي تاع هذا مصوره فيه لازانيا، راكم تشوفوا نتاع ريكوتا، كتجي خفيفه، تجي زوينه. صافي حتى دابت هذيك المعلقه ديال الفرماج. ودابا كنمشي للسمك ديالي، كنلقاه هنايا كنفتتو، يعني بحال غادي نفتتو هكا. حنا سخون، راني عاد كنستناه يبرد. دائما الا جاكم سخون ديروا القفازات. صافي كنفتتو. هنا واخا ما طابش مزيان غادي يكمل الطياب في الفران. صافي هنا غادي نسرحو باش الطبق اللي غادي يدخل الفران. كنسرحو اول شيء الصلصه، وكنديروا هاد الوريقات ديالنا. من الاحسن تشريو هاد الوريقات رقاقين بحال هكا. وكنضيفو اول شيء هذيك البصيله فاش قلينا المشروم او الشامبينيون مع لي زيبينار. كنديرو الصلصه البيضاء، وكنديرو قليل من الجبن ريكوتا، الجبن الكريمي. وكنبقى ماشي هكا، يعني طبقه من المشروم ولي زيبينار، والطبقه الاخرى من السمك. كنبقى هكا. يعني طبقه ندير فيها لي زيبينار، وطبقه ندير فيها السمك. كنبقى ماشي هكا حتى كنكمل. وبين وما ننساوش دائما نديروا هاد الجبن كريمه، كيعطيها لذه صراحه وكثافه. بالنسبه للوريقات ديال لازانيا، كانت 500 غرام، شاطت لي منها شويه ما درتهاش كامله، يعني نقولوا 400 غرام اللي احتاجيت. صافي هنا كنبقى ماشيه هكا. كنزيد طبقه اخرى. طبقات اللي بغيتو ديروا 3، ديروا 4 على حسب. هنا انا درت 3 ديال الطبقات، طبقتين من المشروم وطبقتين من السمك. المشروم هو الشامبينيون. صافي هذه كنزيد الصلصه البيضاء. صافي هنايا اخر طبقه، وهي كان اخر طبقه كنديرها نتاع السلمون، السمك. هنا ما درتش الصلصه الحمراء، درت الصلصه البيضاء فقط. من الأحسن السمك أو ما نطيبوش مزيان، لأن غادي يكمل الطياب ديالو في الفران. بالنسبة للفرن، الفرن ديالنا يكون سخون من قبل. دائما هنايا كندير قليل من الجبنة في كلشي الجهات. نبدلو شوية. يعني لازانيا حيت كتجي زوينة، جربوها باللحم المفروم أو الدجاج أو السمك. أنا كتعجبني بالسمك صراحة.
هنايا رشيت شوية ديال لي زيبينار، شي وريقات، وكندير الجبن المبشور. هذه هي الأكلة ديال البرد. صافي كندير هنايا الصلصة البيضاء ديالي حتى هي نسمتها بشوية زعترة، شوية ديال مسكات، شوية فلفل أسود، إلا الملح اللي كنحضر راسي منو عارفة أن الجبنة مالحة ما درتش فيها الملح. صافي كان هكا كنبقى ماشية وكنديرها الفران كطيب. بالنسبة للفران عندي فران ديال كهربائي فرفارة، كنديرها في الوسط وها هي واجدة بعد 45 دقيقة. لذيذة لذيذة، الريحة ديالها رائعة. كنقول لكم شكرا على المشاهدة، شكرا على لي لايك، شكرا على التعليق الطيبة، ما تنساوش تشاركوا معنا. إلى